Écoutez maman, déjà comme j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans notre chaîne. اليوم معكم بسمة. La dernière fois درت لكم نسمع une petite intro قالت لكم بلي هي نسمة. اليوم معكم بسمة. راح نولو ديما نقول لكم شكون اللي راهي يدير في الفيديو هكا باش ما تتلف لكمش باسكو كاين اللي تتلف لهم. اون دي جومال وي دي فري جومال. انا بسمة قريب قلت لكم انا نسمة. تلفت لي انا بسمة والاخرى نسمة. نسمة عندها غراند بوتي هنايا وانا عندي غراند بوتي هنايا ماهوش يبان تغطى بالفون دو تان مي عندي ان غراند بوتي هنايا. جيسبر que راكم ملاح. جيسبر que votre journée ولا votre nuit راهي توز بيان. اي اليوم راح ندير لكم ان بتي tuto maquillage. Ça fait un bon moment que j'ai pas filmé de tuto maquillage. وين حنستعمل les paillettes, tu vois Michel Wakayan, c'est très beau à voir. C'est un maquillage spécial fait. ما تروحوش تشروا البطاطا في المارشي بهذا لو توتو بهذا لو لوك. Appareil d'ailleurs حبيتو, c'est votre truc براسكم. En tout cas, je vais utiliser des paillettes. حبيت هكا نسيي. Je les ai récemment reçues. Et voilà, نحط لكم كاع لي برودوي في بعض انفورماسيون كالعاده. جيسبر كو لو لوك يعجبكم. ما تنساوش تابونيو في لاشين في لو بوطون روج تلقاوه لتحت. Et voilà. Alors je vais commencer avec le fond de teint هدايا. C'est le fond de teint infaillible de chez L'Oréal. La teinte دي شويه فونسي عليا مي معليش ديال بلوتو شويه جون عليا مي معليش. صرتيتوني بزاف على هذا الفون دو تان et انا جو trouve que il est bien pour les peaux. Il a comme une peau normale à mixte. Il a comme une peau sèche ou une peau très très grasse mais يعجبكمش. علاش؟ parce que les peaux sèches يشد في les zones de sécheresse et tout, alors يبينكم كاع la texture اللي كاينه sur la peau تاعكم. و pour les peaux grasses c'est pas un fond de teint mat ما يشدش تاني ما يشدش genre ماشي بزاف. مي انا فيك عندي بو ميكس دوكا كي يبرد الحال تولي تنشف شويه تولي محترمه جو ماشي غراس بزاف لابو تاعي. الوغ جو بو لوتيليزي. Pour l'anti-cerne, je vais utiliser le fond de teint تاع Dermacol. les makeup cover هادو ما انا عندي هادو لي ميني ما يتباعوش هكا مي كاين لي غران فورما هادوك. La teinte 221 ندير un tout petit peu vu que le fond de teint هذا كان بزاف jaune. alors لازم ندير عفسه un tout petit peu plus clair باش ندير l'équilibre في وجهي باش نوليش نبان كيما لي سيمبسون شويه برك pour éliminer ماشي باش زعما نخبي لي ساعون ولا. un petit conseil اذا استعملتوا لي فون دو تان هذوما اللي جايين دوري تاع دارماكول éviter les parties اللي فيهم باغ اكزومبل هنا تحت عيني عندي واحد الخط هنا. الوغ جيفيت ندير بزاف البرودوي لتما كيما شفتوني درت هنا وطلعت شويه ما درتوش ديريكت لتما هكا باش ما يحكمش فيه باسكو هاد الفون دو تان يقعد في هذوك اذا عندكم هنا تاني لا غيدتو يشد فيها. pour la poudre je vais tester هاد لا بودر اليوم جديده تاع دارماكول. c'est la poudre compact powder. voilà. le packaging شويه صامت. جيم با هاد الباكاجينغ اللي يدور هكا جا ما قدرتش نحلو. وي ما قدرتش نحلو. جو بونس كو هادو القدم. فوالا avec le même pinceau اللي درت به الاخر ونديرها تحت عيني باسكو سي une couleur claire numéro 1 et je vais tapoter. برونزر واحد مات واحد شويه يشعل. انا ندير لي جاي شويه يشعل عاملك ندير شويه برك باسكو ندير خمار سي ان بو كومبليكي بالخمار. مزال ما على باليش اليوم واش راني حندير لكم كوم توتو شغل بون سيغمون نتوما كوم تشوفوا في لو تيتر مي انا مزال ما على باليش باسكو كاين كلكو تروك راني حابه نستعملهم مي ما على باليش اكزاكتومون لو لوك كيفاش راح يجي. سي لا بروميير فوا وفا دائما تكون عندي بتيت ايدي كيفاش حندير. سي ستريسون شويه. دي فوا نبان لكم بلي شغل راني دايره بزاف مي ومن بعد جو تو استومبي. جادور البرونزر علاش باسكو كيما كنت دايره برونزر كي نحس وجهي هكا مدور هكا كي ندير برونزر تولي لي شويه ستركتور في وجهي شغل
Pour le blush, je vais utiliser le même Thermacol, c'est le numéro 2. La poudre, c'était le numéro 1. J'ai le même packaging هكايا. J'adore هذا البلاش و à chaque fois نديرو نخرج برا كاع يقولوا لي وجنو البلاش اللي كي دايرته. علاش؟ باسكو يشد très longtemps. يشد super bien. En plus, la couleur, elle est genre universelle. كاع يقدروا يديروها. قلت لكم c'est le numéro 2. ندير un tout petit peu parce que مازال ما على باليش كيفاش غندير الماكياج des yeux. Pour les sourcils, les produits à sourcils تاعي chaque fois نبدلهم. À chaque fois j'utilise un produit نعاود نروح نعاود لي ما كاش عنديش une routine stable. Alors des fois j'utilise des crayons, des fois j'utilise des poudres كل خطره كيفاش. Pour le moment ولا هاد الايامات يعني البارحه عاودت وليت لها هاد لا بودر c'est la poudre full proof تاع Benefit full proof brow powder. Voilà وريتها لكم ديجا فيها كوتي كلير et côté foncé. انا خلطتهم en général نخلطهم ومن بعد لا كولور لا بلو فونسي نديرها منا. اي تو سكو جو في سي نعمر نحكم لو بانسو ونعبط شويه برك ونعمر شغل راني مش طفيهم هكا وين كاين لي بوال نعمر لي فيد. هذا مكان فوالا باسكو هما شغل كاين مي هنايا لي بوال هنا خفاف الوغ كي نفونسيهم شويه. هذا مكان. الوغ سقسيتكم سور انستغرام قلت لكم اسكو راكم حابين نديرو باليت ولا بايت باسكو هاد لا باليت اللي حابه نستعملها هذه هي اللي ترو بيل. جادور هاد لا كولور مي راح تشوفوها في ان فيديو واحد اخر. يس مي كيما تحسوا بيا كان على بالكم بلي شغل لي بايت انا ما نقدرش نقول لهم لا الوغ عجبوكم لي بايت وقلتوا لي ديري لنا لي بايت. هذه سي لا ريفيرونس تاعها غليتر باودر نيميرو 4. كيما قلت لكم لي برودوي كامل تلقاوهم في لاباغ دانفورماسيون. دائما تضربوا طلع على لاباغ دانفورماسيون. هاد لا كولور او مون ديو اي ترو بيل. زعما با ما فتحتهاش سي لا بروميير فوا. جدار شوفوا هي شويه كومبليكي كي ديروا بلي بايت باسكو فيها شويه خدمه شغل اون فوا ديروا لي بايت يقعدوا معاكم حياتكم كومبليت. تلقاوهم في الحوايج في شعركم كاع بارتو. مي معليش قبل ما نديرو لي بايت بيان سور لازم نديرو كولور دو ترانزيسيون نديرو شويه خدمه ابري نديرو لي بايت. اي بور هذيك الخدمه جي شوازي لا باليت لا فلولس 4 باسكو لا ماجوريتي عندكم هاد لا باليت. نبدا بهادي موراها ندير هادي ومن بعد نزيد لها ان تو بتي بو نوار. مي دوك نشوفوا كيفاش. يا اخي دائما نقول لكم نبدا بلا كولور لا بلو كلير كولور دو ترانزيسيون بان بانسو كبير هكا شويه ننفطو الاكسس نمسحو شويه باسكو جو بونس كو لونتي سيرن هنا. الوغ لا كولور دو ترانزيسيون دائما انا نديرها في لو كرو و جو ستومب. انا نحب نطلعها شويه لفوقا مي شوفوا نتوما واش تكونوا اليز فيه. الوغ اذا فو نات با فريمون اليز طلعوا لي كولور حتى لهنا تقدروا فو لي ستومبي بيان هنا وخلاص. دوكا نبدل لو بانسو ندير بانسو صغير شويه. قلت لكم pour les applications plus précises ديروا دي بتي بانسو. ندير هاد لا كولور غير في الكرو باسكو جو بونس كو راح ندير لي بايت un peu partout. على باليش مازال ما على باليش دوك تبان. ديرها غير في الكرو كيما تشوفوني نروح نولي كي نحب نديفوزي لا كولور ندير دي موفمون سيركولار. كي نحب الفارا بوبيير يقعد في بلاصه نقعد ندير هكا وبالعقل لا منعبوش باش تدخلوا على عينكم هكايا بالعقل برك. pour les deux couleurs دوكا جي فير ان تريك جامي درتو. جو بونس كو جامي درتو ما نخلطش بزاف انا في لي كولور نوار. نخافو لو نوار نخافو مي اليوم لازمش نخافو. دير تو بتي بو جونغ شويه نمسح ونشوف. ديجا ما على باليش اسكو جو في الكاردي اولا لا مسحتو وجا بزاف. جو باسكو نديرو في لو كوان اكسترن واش قاعد في البانسون نطلعو شويه في لو كرو شويه ماشي حاجه. فوالا بور لو نوار عجبني كيفاش جا او يبان بلو كلير هنايا مي اون رياليتي هنا جوغ سوبر بو. بور لي بايت كاين لي بايت
كاين لاكول تاعهم تتباع معاهم فوالا كيفاش جايه. الوغ نديروها ورانا حابين نخلوها تنشف شويه هكا تولي تتلاصق. ابخي نديرو لي بايات بان بانسو. سي لا بروميير فوا نستعملهم، الوغ ما على باليش كيفاش راح يجو. بريفير ندير عين ومن بعد ندير لا دوزيام. اي ما رانيش حبيتو يطيح لي هنا يخرب لي كاع الخدمه اللي درتها. الوغ ندي شويه بودر ليبر فوالا خلوطه شويه جو سي مي هذه هي لي بايات خلوطه معهم. ندي شويه و جو تابوت حطهم هكا. الفو با تتجبدوا ولا ما الفو تحطوهم وناكم حابين. جو بونس كو سي بون. كترنا ها واش رايكم كترنا؟ او ما جاد بعد دير لك ولا اللي كنت حابه انا نديرها خداعه. بيتي شح برايد لوك هذا. هذا ماشي اللوك ديروه تاع تروحوا تشرو في تقضوا في المارشيه. واش البطاطا في المارشي. برك هنايا لا حبيت نزيد نفونسي شويه لو نوار باسكو جي لامبرسيون كو كشغل ماهوش يبان بزاف. الوغ فوالا درت لو تري لاينر كيما شفتو ان تري صغيور ماشي حاجه بزاف. حبيت برك un peu plus de définition العيني باسكو جي لامبرسيون كو لي بايت شغل بزاف. ابخي نتوما اذا حبيتو ديرو ان تري خشين سي افو دو فوار. دائما نقولكم ماشي لازم تبعوا 100% واش راني ندير مي ديرو على حساب نتوما واش تحبوا اي فو بريفيرونس. جي با مي دو هايلايت وكاع بالعاني. حبيت حتى نكمل باش ماشي ندير بزاف هايلايت ومن بعد ندير لي بايات ومن بعد تتخلط الجينيرال. واش راح ندير لو هايلايت. جو بروندر هاد لا باليت صافي تري لونطون ما استعملتهاش. نستناو نمسحها باسكو هاد لي باكاجينغ يتوسخوا تري فاسيلمون. لي باكاجينغ تاع ميكاب ريفولوسيون سي لا باليت تاع ميكاب ريفولوسيون. اذا كنتم تحوسوا على اون باليت تاع دو هايلايت جو فو كونساي هاد لي باليت تاع ميكاب ريفولوسيون فيهم 3 عندها شحال ومازال ما خلصتش. ils sont super شغل ماشي هذاك لو هايلايت تاع بزاف بايتي مي سي ان هايلايت très léger bien sûr. تشوفوا نتوما ويدكم. alors je vais prendre un petit pinceau و نزيد نخلط هذوك لي كولور وندير هنا. هذه لازم. pour le rouge à lèvres je vais utiliser le rouge à lèvres هذايا les rouges à lèvres liquide mat de chez Dermacol واسمو les Matte Mania numéro 20 نديرو. j'adore هاد لي rouge à lèvres مات خفاه ما تحسونهمش كاع بلاكم دايرين باش نقعدوا في لو تان تاع لو غوز اي تو. الوغ تعشيت وجيت طفات لي لا بطري تعشيت وجيت يس ما حبيتش كاع تتشارجا. المهم on va continuer le tuto et bon تقدروا تخلوا لو لوك هكا يجي سوبر بو جو بلا لي فوسيل مي انا تعرفوني. الوغ راح ندير لي فوسيل وراهم تقدروا ديروا دي فوسيل ناتورال شويه طوال هكا. انا توحشت هذوما سي لي هودا بيوتي لي بريجيت. لي فوسيل هودا بيوتي سون ديسپونيبل عند لا بوتيك مايسترو عند نيال بلان دو ماغازان ولاو يجيبوا لي فوسيل تاعهم. تاني لاكول تاعهم الي سوبر. لاكول تاع هودا الي سوبر. تنشف elle est noire تنشف rapidement et je l'aime bien مي نديرها غير كي يكون داير ايلاينر برك سينو تبان لاكول و c'est pas très joli à voir. نديرو لو سبراي فيكساتور جي اوبليي لو سبراي فيكساتور تاع مودا. هاوليك كيفاش درت سي ان سبراي فيكساتور ماتيفيون سيتو ديجا اوف كاميرا يعجبني يو تحسولو هكا يلصق. je vais l'appliquer et le spray تاعو تاني مليح شغل تحقوش بزاف.
اي مع السبراي لازم تنشفوهم، ما تخلوش ينشفوا وحدهم، مي بلوتو نتوما تنشفوه. جوغ دو نجيب لي فوطاي معايا، هادو راهم ديجا مقطعين على حساب عيني، تسمى ماشي لازم نقصلهم. Ça fait très longtemps درت لكم une vidéo على لي فوسيل، مي si ça vous intéresse قولولي نعاود ندير لكم واحده اخرى وين جو vous explique كيفاش تبلاصيوهم وكيفاش تقيسوهم و lesquels à choisir، نمد لكم quelques recommandations تاع لي مارك اي تو باسكو سييت بلوزيور. بون مازال نحب نزيد لي ميامي لي لاشز، اي نحب نزيد هاوس اوف لاشز، مي ما شفتهمش هنا في الجزائر، لازم نشريهم اونلاين. فوالا انا تيرميني لو لوك، هذا هو جادور. نغي نشوف لي بايات ديجا كي طفات الكاميرا وقعدت بلي بايات شويه صافا، شفتهم بلي شغل ما بغيتش نبلاصتهم قاعدوا. ميم لاكول هذيك شدتهم سي بيان، عجبتني لاكول. سي فري كو مع الاول قلت بالك ما تلصقش، ماشي يتلصق. علاش؟ باسكو سيت ديجا دي كول وين كي نديرهم نحسهم فوق لي بوبيير تاعي، ماشي با نحس بلي دايره لصقه فوق مي بوبيير و سي جينون، سي فريمون جينون، تحسوا روحكم فريمون بيزار شغل تقعدوا هكايا، سي با كاع كونفورطابل. هذه ما حسيت لهاش، درت شويه وجي تابوتي. دو بريفيرونس قلت لكم لي هادوما لي بيغمون نو لي بايت ديروهم بيدكم يا اخي، باش شغل بصبعكم بلوتو بفو دوا، باش ديروا بزاف لا كونتيتي اذا حبيتو، باسكو لو بانسو كي درت به مع الاول ما كانش يدير لي بزاف، شغل لا ماجوريتي تاع البرودوي قاعد في البانسو هنايا. الوغ فوالا هكا نكون لكم من التوتو، جيسبر كيعجبكم اللوك. انا جي ادوري، ما عباليش واش ندير بزاف لي لوك روزي هاد الايامات، مي بون معليش سي با غاف، سي بيان دو شونجي دي فوا. كيما قلت لكم جيسبر عجبتكم الفيديو، نوبليي با دو vous abonner في لاشين وديروا ان بتي بوز بلو، اي نقول لكم باي باي، نتلاقاو في لا بروشين.